السلام عليكم، واش حوالكم؟ نتمنى تكونوا لاباس. اليوم لا عشاء لا زوز. ماما قالت لي غلبت، ماني قادرة لا ندير لا العشاء لا زوز. كاين البطاطا تاع البارح بها باللحم تاعها بقات كاك. انا راح ندير شوية purée هذه، قولوا هي برك، ونقلي طرف تاع cuisse برك، فيها بركه. زين خيرات يا رب. الله يا خيرات يا رب. انا الحق سخفت على حاجة هيك تكون بنينه، نفعت هيك حاجة تكون بنينه، ماكله تاع العرس ولا ما تاع طاجين حلو. ما نشتيش، نحب قباله الشربه نتاع العرس ولا السلطة تاع العرس، هكا سخفه هكا ما نعرف. نحب تاع السلطة تاع العرس، ما نحبش تاع السلطة تاع الدار، نحب تاع العرس. كون ما تكونش تاع العرس ما نحتاجهاش. ماشي هو هذا قاعد يبان لك شغل تليفوني فيه حاجة كحلة، وانا نقول وشي هذه حاجة كحلة. نضحك، خليها تعقد شوية، تبعوا معايا. نزيد لها شوية ملح. حطيت ال cuisse هذيك في المقله الصغيرة طيب في ماها والملح، ندير لها رشه كمون، درت لها فرق العظام. صبحت كيفاه ولات خير. هذه اسمها خالوطه جالوطه، واحد ما يدبر عليا. عظام مقليين وسلاطه. خير، عشاء خفيف ظريف في الامان. بسم الله. ما ناقصه ملح مصوته. هي الحقيقة la purée الطبيعية تسمى تاع الطبيعية خير من هذه. وشي هو كانتني ايه، شرشمي البطاطا وديري وديري ديري الواجب برك اللي قدامك في لامان، مهم تتعشى. بسم الله. يا جات كاع. زيد الملح. ندير قدامي برك. ومش مليح الملح بزاف. جات بنينه. حطه وهذه شوفي كي صبحت ولات بنينه. هي تجي بنينه jardinière. حنا بعد نقولوا لها jardinière، mais درت لها خالوطه جالوطه. انا نسميها خالوطه جالوطه. كاين اللي ماما دارت نقولها درتي خالوطه جالوطه. ولا عمرتي الصحن حتى فاض. فايض قلبي. ولا سخفناها يسامحنا. والله غير جات بنينه، كي تسخنت، كي باتت وسخنت، والله غير جات بنينه هاي. كاينين عباد مساكن يسخفوا. اسمحوا لنا فرحت واش راح دير. انا بعدها ما درتش ماما العشاء، كليت الصباح normal، اعاده تدوير. والله غلبت، قلت لها راني غلبت اليوم، مانيش قادرة. قلت لها روحي ديري خلطي وديري واش تحبي. ولا غير جات بنينه. هي حاجة كي حق الله على أكبر. الحق يا ربي. ما نحتاجش la purée، نحتاج هذه طلق فيها الفلفل حار، واحد البنه، وزيد لها البصله تاع الفيول شوية هكا يا سيدي، وزيدي تنقعي هكا، ديري لقمة. حطه. بنينه. بنه ولا في الاحلام. انا ما فهمتش علاه ما نشتيش ناكلها هكا بالمغرف، نشتي نلبزها هكا شوية قدامي هكا، شكون كيفي هكا نغطس. هذا قالت لي اليوم وحده، قالت لي باش سخفتيني في المرقه تاع البطاطا، قلت لها ولا ما جيتيش مرحبا بك. حطه والله غير جات بنينه. كي الصبح جات ما لقيت ناكل منها، ما لقيت ناكل لافام، ما لقيت ناكل سلاطه. كل هذا. ناكل هذه وهذه. هذه عن بعد. هذه بعدا بنينه سخونة. صحة عشان السلام عليكم.